السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوتي الطلبة، أخواتي الطالبات، معكم سلمى، طالبة بكلية الحقوق والاقتصاد بمدينة مكناس. شفنا في الفيديو الخامس واحد ليكزارسيس على لو تابلو دي زومبلوا اي ريسورس، وكنا درنا واحد الكومونتير في الاخر اللي قلنا بان شاك كونت كيتعاود. يعني عندنا مشكل هنا، سيتاتير كو شاك كونت كيتعاود بزاف د المرات. شفنا الكونت بونكير تيتعاود بزاف د المرات. شفنا باغ اكزومبل اشا دو مارشانديز هو كيتعاود. في هذا الفيديو هذا ديالنا غنتعرفوا على واحد نوسيون جديده اللي من خلالها نرتبوا كاع لي كونت بلي مونطون ديالهم، سواء كانوا ديبي او كريدي، باش يكون عندنا تكون عندنا شويه الخدمه منظمه. هاد نوسيون جديده اللي غنتعرفوا عليها في هذا الفيديو هي لا نوسيون دو كونت schématique. Notion de compte schématique. Première partie, c'est la définition et présentation du compte. نقراو la définition ومن بعد نشرح لكم. Pour chaque élément intervenant dans les opérations de l'entreprise, la comptabilité générale prévoit un tableau en T, يعني sous forme T, appelé compte schématique, qui enregistre tous ces mouvements en dégageant leurs résultats. يعني pour chaque élément، شنو كنقصدو هنا pour chaque élément؟ يعني chaque opération عندها au moins deux éléments، au moins deux éléments ولا un élément. يعني كل opération عندها des éléments. Chaque élément intervenant dans les opérations de l'entreprise. La comptabilité générale prévoit un tableau en T appelé compte schématique qui enregistre tous ces mouvements en dégageant le résultat. عاود la comptabilité générale كدير واحد un tableau sous forme de T. هاد T هذا كتسمى compte schématique اللي من خلاله l'entreprise كتenregistre كاع لي موفمون اللي دارتهم. يعني الفرق ما بين الكونت شيماتيك و لو تابلو دي زومبلوا اي ريسورس، لو كونت شيماتيك كيجمع لنا غير ان سول كونت، ان سول كونت، كل كونت بوحدو. كونت عنده تابلو سو فورم دو تي بوحدها، كونت عاود عنده ان اوتر كونت عنده عاود تابلو تي بوحدها، ولكن لو تابلو دي زومبلوا اي ريسورس كيجمع لنا تو لي كونت، كاع لي كونت اللي كديرهم لونتربريز. غنشوفوا لا ريبريزونطاسيون باش تزيدوا تفهموا اكثر. ها هي لا ريبريزونطاسيون جينيرال ديال ان كونت شيماتيك. عندنا دو بارتي كما تلاحظوا، عندنا ا غوش ديبي وعندنا ا دغوات كريدي، ووسط منهم كاين لو السميه ديال الكونت. شنو هو لو كونت؟ باغ اكزومبل اشا دو مارشانديز، هذا كونت. لا بنك كونت، كيس كونت، كليون كونت، على حساب لو كونت، على حساب لوبيراسيون اللي عندنا. وفي دوك لي بيتي بوين، يعني النقاط اللي عندنا، هادوك لي مونطون، هادوك تما كنكتبوا لي مونطون. ديبي دو كونت، شنو هو ديبي دو كونت؟ نقراو لا ديفينيسيون. La partie gauche du compte est destinée aux emplois, c'est-à-dire elle enregistre toutes les valeurs pour lesquelles le compte est utilisé comme emploi. La partie gauche اللي مكتوبة فيها ديبي هذيك متخصصة غير في لي زومبلوا، c'est-à-dire كنكتبوا لا فالور في الجهة ديال ديبي، في الجهة ديال ديبي كنكتبوا لا فالور ديال لومبلوا، لا فالور د لومبلوا. باغ اكزومبل الا كان عندنا كونت ديال achat quelque chose, achat de marchandises, matière première, la valeur كنكتبوها في الجهة ديال ديبي. Dans la pratique comptable, cette partie est appelée débit. كنسميوها ديبي. Par conséquent, débiter un compte signifie inscrire un montant à son débit. بزاف ديال هاد الجملة هادي débiter un compte بزاف د المرات غتبقاو تسمعوها وما غتفهموهاش. c'est-à-dire débiter de compte كتعني غادي ندخلو واحد المونطون في الديبي، تو سامبلومون، سهله. هذا هو ديبي دو كونت. غنشوفوا واحد ليكزامبل. achat de marchandises par chèque bancaire ديال 3000. قالوا لنا نديرو
لو كونت شيماتيك ديال achat de marchandises. هانتوما كتشوفوا عندنا لو كونت شيماتيك sous forme de T. عندنا جهه ديال la partie droit c'est crédit. Partie gauche, c'est le débit. Achat de marchandises, شنو قلنا ديما كنقول achat de marchandises c'est un emploi. خصكم دابا في البلاصه خصكم تقولوا emploi بلا ما ديروا لي فلو وتبقاو نيجان achat de marchandises emploi. Donc le montant, la valeur ديال achat de marchandises, la valeur des marchandises c'est 3000 غنكتبوها في الجهه ديال ديبي parce que achat de marchandises est un emploi. est un emploi. هذا هو le débit du compte. سهل. Le crédit de compte. Je vois le crédit du compte. Il correspond à la partie droite du compte et il réserve aux ressources. Aux ressources. Ainsi, créditer un compte implique l'imputation d'une valeur à son crédit. Donc la partie droite automatiquement غتكون بالنسبة les ressources. بالنسبة les ressources. إلا شفتو عاود بزاف ديال الأساتذة تيقولوا créditer un compte, c'est-à-dire créditer un compte يعني نكتبوا la valeur ديال هذيك الكونت في الجهة ديال الكريدي. غندوزو l'exemple. Revenons dans l'exemple précédent. Achat de marchandises par chèque bancaire 3000. قالوا لنا نديرو كونت شيماتيك ديال لا بنك. غنديروه هانتوما كيما تلاحظوا عندنا الجهه ديال ديبي وعندنا جهه كريدي وعندنا لو كونت بنك ديك لا بنك كتسمى كونت 3000 فين غنكتبوها واش في جهه ديبي ولا كريدي لا بنك ايسي في هاد ليكزامبل عندنا سي اون ريسورس دونك غنكتبوها في الكريدي هذا هو لو كريدي دو كونت غنتعرفوا على نونسيون واحدة أخرى c'est le solde du compte. Le solde du compte est la différence entre le total de son débit et celui de son crédit. Ainsi, un compte peut présenter trois situations. شنو هو le solde de compte؟ هي الفرق ما بين le total de son débit et celui de son crédit. Par exemple, إلا خدينا le compte banque. لو كونت بونك راه ما يجمعناش شي 3000 بوحدها غادي يكون 3000 في كريدي مثلا في الديبي غيكون شي مونطون واحد اخر كلشي كنجمعوهم في ان سول كونت شيماتيك ديال لا بنك باش الخدمه تكون عندنا منظمه ما نديروش بنك في هاد الجهه والبنك بحال اللي شفنا في لو طابلو دي زومبلوا اي ريسورس لا كنكتبوه في ان كونت بوحدو ديك 3000 ممكن نلقاو تحت منها لا غد لي نلقاو 70000 نلقاو 60000 النهار اللي من بعدو عاود في الديبي ممكن نلقاو عاود دي زوطخ فالور ملي كنجمعو لي فالور ديال الكريدي مع نجمعهم يعطونا لو توتال ونجمعو ديال الديبي ويعطونا ان توتال كنديروا الفرق بيناتهم كنحسبوا الفرق بيناتهم هذاك الخارج كيتسمى لو سولد دو كونت وعندنا 3 سيتوياسيون عندنا 3 ممكن نلقاو هاد السولد دو كونت ممكن يكون selon 3 situations. Si le total débit est supérieur au total crédit, le solde du compte est débiteur. إلا لقينا le total débit كبر من total de crédit هذاك السولد داك الفرق بيناتهم كيتسمى est débiteur. Le solde du compte est débiteur. الحالة الثانية si le total débit est inférieur au total crédit, le solde est créditeur. إلا لقينا العكس إلا لقينا total de débit صغر من total de crédit, le solde est créditeur. يعني كتشوفوا شكون اللي كبير فيه مثلا لو كريدي هو اللي كبير على الديبي solde créditeur وإلا كان الديبي كبر من الكريدي solde débiteur. كتبعوا اللي كبير. Troisième situation, si enfin le solde débit est égal au total crédit, le compte est dit soldé ou la nul. يعني إلا لقيناهم متساويين 3000 لا بنك في الديبي و 3000 في الكريدي le solde est dit
soldé. Le compte est dit soldé. Ou là, le solde est nul. يعني السولد كيساوي زيرو. غنشوفوا ان اكزامبل. عندنا achat de marchandises. عندنا لو كونت شيماتيك ديالو. عندنا الديبي وعندنا الكريدي. عندنا 3000 في الديبي وعندنا 10 في الكريدي. عندنا 1000 في الكريدي. عندنا 3000 في الديبي وعندنا 1000 في الكريدي. هنايا غادي نحسبوا الفرق بيناتهم. لو سولد ديبيتور موان لو سولد كريديتور. شحال 3000 ناقص 1000 هي 2000. لو سولد وعندنا لو ديبي est supérieur au crédit. Donc le solde كنكتبوه في الجهه الاخرى لو سولد ديبيتور شحال كيساوي 2000. باينه. نمشيو نشوفوا لا بنك. عندنا لا بنك عندنا في الديبي باغ اكزومبل عندنا 7000 في الديبي والكريدي عندنا 3000. غادي نحسبوا الفرق بيناتهم. 7000 ناقص 3000 هي 4000 وعندنا لو ديبي اي سوبيريور او كريدي. دونك شحال شاط شحال عندنا في لو سولد. لو سولد اي كريديتور تساوي 4000 4000. هذا هو الدرس ديالنا. كما تلاحظوا في اون اوبيراسيون عندنا au moins deux comptes schématiques. شفنا achat de marchandises par chèque bancaire 3000. شفنا deux comptes. شفنا deux comptes schématiques على حساب عندنا l'achat de marchandises compte ديالو بوحدو ولا بنك كونت ديالها بوحدها. ما كتلاحظوش بان ديك 3000 جات في الاول في الديبي وجات في الكريدي. يعني سيتادير لو سولد ديبيتور est égal au solde créditeur. هنا يعني لو جو دو كونت. لو جو دو كونت عندنا 3000 في الديبي في اشا و 3000 في الكريدي في لا بنك. ما يمكنناش نلقاو مثلا 3000 في الديبي في اشا دو مارشانديز في اون ميم اوبيراسيون ونلقاو في لا بنك 2000. ما يمكنش في اون ميم اوبيراسيون حيت لا سوم ديال ديبي est égal à somme دي كريدي. 3000 كتبناها جوج مرات ممكن نكتبوها 3 المرات. باغ اكزومبل الا كان عندنا اشا دو مارشانديز باغ شيك بانكير 3000 و اكريدي مثلا ب 1000 هي 4000. لا صوم 4000. دونك 3 غنلعبوا على 3 د لي كونط. اشا دو مارشانديز 3000 لا بنك غنكتبوها اشا دو مارشانديز 4000 باردون. لا بنك في الكريدي غنكتبو 3000 و والكريدي هنا ici عندنا لو فورنيسور غنكتبو 1000. دونك 3000 الكريدي عندنا لا بنك وعندنا لو فورنيسور 3000 زائد 1000 تساوي 4000 اللي في اشا دو مارشانديز اللي في الديبي. دونك لا سوم دي ديبي est égale à la somme du crédit. هاد لو جو دو كونت كيتسماو بارتي دوبل. بارتي دوبل. هاد لا نوسيون هادي غنشوفوها في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.